هيدا احنا هنعمل غواشة، بس انا عملت باتنين، دوا بستة دوا بات. دي الغواشة اللي احنا هنعملها، بس احنا عاوزين نعملها عشان افرحكم يعني. فاول حاجة انا اول واحدة عاملها، اول حاجة بتاخدوا اللون اللي انتوا عاوزينه، تختاروا اللون. فانا عاوزكم تختاروا اللون قبليها وتجهزوا الحاجات عشان تفضلوش تاخدوا وتاخدوا، ماشي؟ فاول هنعمل كده على بعض كده، هنخش داون، هنخش كده، بعدين نجيبها كده، بعدين نعمل كده. بعدين بتاخدوا ده نحطها على بعض تاني، ندخلها جوه. بعدين شوفوا، شايفين الحتة دي؟ طلعوها وعملوا كده. بعدين نفس الحاجة في دفن البداع، بعدين نفس الحاجة ناخدها كده، بعدين ناخد كده، شايفين الحتة دي؟ ناخدوها كده اعملوا. بعدين الخطوات بعديها انا هقول لكم الخطوات على ايه، دي مش على السبعة عشان بتطلع غلط sometimes، فعاوزين نعملها كده بس، ماشي؟ بناخدوا الاول واحدة نفس الحاجة، ناخد the last one ندخلها جوه، بس بعدين نطلعها، بعدين نعمل كده نفس الحاجة في الاخر واحدة، ناخدها كده، ناخد اخر واحدة نعملها كده، بعدين نعمل كده. بعدين انتوا خلصتوا دي، احنا عاوزين نحك حبة. بصوا ازاي بتاخدوها كده، اول لا اخر واحدة بتاخدوا الاس كليب، الاس هوك، بعدين نعمل كده خلاص الحتة دي. بعدين ناخد نفس الحاجة، بس بتاخدوا السايد ده تعملوا كده، هو ده اللوم بنز. فخلاص احنا خلصنا.